لإعلاء المصلحة الوطنية، للتغلب والقضاء على المصالح الشخصية. كان ينبغي على كل هؤلاء أن يحتكموا للقانون. الحكم الذي صدر هو ليس نهاية المطاف وليس نهاية العملية القضائية، في قابلية للطعن عليه والطعن بالنقض. ايه مبرر ان احنا النهارده بننتقد وبنطعن الاحكام من خلال اساليب شريعه الغاب؟ دي كارثه احنا مقدمين عليها. المجتمعات المحترمه هي اللي بتحترم التجمعات المدنيه وبتحترم سلطه الدوله، دي المجتمعات الديمقراطيه زي انجلترا وفرنسا وامريكا واسرائيل. اما ان تكون التجمعات في مواجهه سلطه الدوله مثل الصومال ومثل العراق ومثل ليبيا في بعض الاوقات، اعتقد ان هذا هو مؤشر انهيار الدوله، وهذا الامر لن يعود على الوطن بالخير ولا على من يقوم بهذه الاحداث باي خير، بل سوف يعود اثره على الجميع بالقصاص الشخصي والفوضى. سعاده مستشار سامح، يعني هل يمكن ان يكون حكم محكمه مدخلا لشريعه الغاب ولحكم الغاب كما وصفه المستشار احمد؟ لا، مش حكم المحكمه، التداعيات ما يحدث يعني مدخلا ان يعني يصل بنا عدم الرضا باحكام القضاء الى هذه الدرجه؟ ده العكس تماما. المفروض انها الفوضى تحدث عندما يغيب القضاء، مش العكس. يعني انا عايز بس اقول حكم القضاء هو حكم بشري وليس حكم الهي، وبالتالي هو قابل للطعن. التنظيم القضائي المصري والتنظيم القضائي الفرنسي له تنظيم فريد في وصول الى الحقيقه. احنا عندنا دايما التقاضي على درجات. هذا الحكم الذي صدر اليوم بالاعدام سينقض حتما بقوه القانون. ستنظره اعلى محكمه في التنظيم القضائي المصري محكمه النقد. محكمه النقد عندما ترى ان الحكم قد شاب عيوب قانونيه ستعود الى محكمه اخرى، دائره اخرى. هذه المحكمه عندما تقضي في الحكم سيكون هذا الحكم قابلا للطعن بالنقد. سعاده المستشار، ممكن يعني نقول هذا الكلام لو كان الغضب من بورسعيد، لكن الغضب هنا من جهه كان من المتوقع ان يرضيها هذا الحكم. هذا خطأ. استقبال حكم القضاء في مصر استقبال خاطئ بوجه عام، وفي هذه القضيه مثال بارز لهذا. حكم القضاء في اي دوله في العالم يا اما بيكون بالبراءه او الادانه، ما فيش حكم فيه تعادل في اي حكم قضائي. ثانيا ان هناك محكمه